انا سميتي زهره، كنسكن في العروبيه وعمري 20 عام. جيت نعاود لكم قصتي ملي كنت عايشه في دارنا مع خوتي وخواتاتي والوالده وحتى مرات الوالد. ما نقولش لكم واحد الوالد كان صراحه صعيب بلا قياس، والو ما كيحنش واخا حنا ولادو. انا كانوا عندي بزاف ديال الخوت، كانوا 7 ديال الدراري كبر مني، وكانوا عندي 2 خواتاتي كانوا صغار مني. انا ما عمري قريت، ما نعرف لا نقرا ولا نكتب. كانت القرايه حلم مستحيل بالنسبه لي انا وخواتاتي، حيت الوالد ما بغاناش نقراو حيت خايف علينا. ولكن ما كانش كيفكر واش حنا باغيين نقراو ولا لا. كان كيسحاب ليه القرايه ما عندها فاش تفيدنا، ولكن معليش هادشي اللي كتب لينا الله، حيت حنا بنات والحمد لله بدا غير ملي دخل خوتي يقراو. واخا ما كانش باغي يكون مع الوالده ومراتو اللي بقاو كيطلبوا فيه حتى دخلهم المدرسه، حيت هما بعدا ولاد. انا كنت هي الكبيره في خواتاتي، والدراري خوتي كلهم كبار مني. المهم من نهار عقلت على راسي وانا غير تماره والشقه. الوالده حاجه وحده اللي كتعرف دير، هي ملي كتنوض وهي كتناقل مع مرات الوالد ما عمرهم ما تفاهموا. انا ما كنتش كنحمل نسمع حضرتهم وهما كيتناقلوا، ولكن راها باينه هذا هو حال الدريرات. ايوا ما علينا. انا كنضل نهار كامل نشقى ونطيب، ومع تبارك الله عندي بزاف ديال الخوت وبزاف ديال الطلبات، كل واحد واش باغي. وكاين اللي كيعيط ليا شي مرات وما كنسمعوش، كيبقى غير يعاير وينقر بلا سبب. انا ديما غير كنبكي حيت ما كنتحملش يبقى يعاير فيا شي حد بلا سبب. ونزيد نكمل لكم، كاينين عندنا بزاف ديال الغنم والبقر. ايوا ما نعاودش لكم، خاصني نعطيهم الماكله ونشربهم، وماشي غير مره واحده في النهار. غتقولوا مع راسكم زعما الوالده ومرات الوالد ما كيديروا والو؟ هما كيشقاو، كانوا كيشقاو، ولكن غير بنت ليهم كان كبر قالوا مع راسهم نطلقوا ليها الشقه باش تكون حادقه. ولكن هما بغاو يطيحوا ليا صحتي. هما تيبقاو غير جالسات ويامروا فيا ديري هادي جيبي هادي وفين هادي، بحال شي خدامه. وملي كيدخل الوالد للدار كينوضوا ويجمعوا الوقفه، حيت الا لقاهم جالسات غادي يشبع فيهم معيور، ويقول لهم اش مجلسكم، مالكم كنتو كتحرجوا ولا شنو؟ المهم غير كيدخل الوالد للدار كيبقى يعيط ليا زهراء زهراء فينك. انا كنجي كنجري حيت الا تعطلت عليه غير شويه يبدا يغوت عليا. انا ملي مشيت عنده قال لي في الماء باش نتوضا. المهم مشيت دغيا جبت له الماء، وانا عارفه هذا راه الوالد ديالي وما خاصنيش نخاف منه، بالعكس خاصني نحترمه. ولكن كبرت في الخوف من صغري، اش غادي ندير؟ واصلا الوالد ماشي شي انسان اللي كيتحاور ولا كيهضر معايا كانني بنته. ما عمره ما هضر معايا في شي حاجه من غير جيبي هادي اري هادي وفين هادي. وانا ما عندي حتى شي صاحبتي اللي نخوي عليها قلبي، وحتى في الدار ما كاين اللي نشكي عليه ويحس بيا، كل واحد دايا غير فهمه. كانوا كيجيو فيا الخطاب على قبل الزواج، ولكن الوالد كيرفض، قال حتى نكبر شويه. انا كنت شي مرات كنقول مع راسي يمكن الزواج حسن ليا بهاد التماره وهاد العذاب. مستحيل شي حد في هاد الدار يقول لي شي نهار كلمه زوينه، ولا يعترف غير شويه بهاد المجهود اللي كندير نهار كامل وانا في التماره والشقه، حتى كنولي حالتي حاله. ملي كنعس ما كنتقلبش في بلاصتي بحال شي ميته، حتى كنفيق في الصباح، وكنفيق ديما بكري باش نوجد لخوتي الفطور. المهم دازت شي عامين وانا غير الشقه والدار، وإلا كانت شي مناسبه ما كنمشيش حيت خاصني نقابل خواتاتي الصغار وخوتي. ما عمري خرجت ولا شفت الدنيا، كتخرج غير الوالده ومرات الوالد. واحد النهار جاو شي ناس يخطبوا فيا، حتى هما كيسكنوا غير في العروبيه ولكن لا باس عليهم. الوالد ملي شافهم شاف فيهم مصلحته، حيت زعما عندهم الفلوس، وغير شافهم جاو يخطبوا وافق بلا ما يسولني على الراي ديالي، حيت من طبيعه الحال يشاورني، ولكن شكون دافي ولا مسوق ليا. من بعد جات عندي الوالده قالت لي بلي راه كتخطبتي، وراه الخطبه من هنا سيمانه ومن هنا شهر العرس. انا تصدمت حيت جاتني على غفله، وحتى هاد السيد اللي خاطبني ما شفتوش كي داير، ما عرفتو واش راجل كبير ولا صغير، وحتى هو ما شايفنيش. ولكن عاودوا ليه عليا، وانا شكون يعاود لي وشكون يقول لي؟ ولات بحال شي مونيكا اللي بغاوها يديروها فيا، ومستحيل نقدر نهضر ولا نقول الراي ديالي حيت ما سولني حد وما حشاوهاش ليا. المهم جات النهار ديال الخطبه،
الوالده وجدت ليا كل شيء. انا كنت باغا غير نتزوج، وكنفكر ان هاد السيد هو اللي غادي ينقذني من هاد المحايل اللي انا فيهم. المهم شفتو النهار ديال الخطبه، وكان عمره تقريبا شي 30 عام. كان شويه كبير عليا، ولكن في وجهه كيبان عليه ولد الناس. صافي ما هضرش معايا داك النهار من غير السلام حيت كانوا الناس بزاف. ومن بعد دا الشهر وصراحه وليت فرحانه شويه حيت غادي نتهنى من المحايل، ولكن في نفس الوقت كنفكر اش يقدر يكون كيتسناني. انا غادي لبلاصه مجهوله. نسيت ما قلت لكمش باللي الوالد هذيك المده ديال الشهر اللي قبل العرس كان كيقاد في المشاريع ديال الفلاحه مع راجلي، وانا هي الطريق لهاد المشاريع. المهم كمل الشهر وصلت الوقيته ديال العرس، وصراحه داز عرس زوين بحال اي عرس تقليدي. المهم مشيت لدار راجلي. ما قلتش لكم باللي راجلي سميتو محمد. كانوا كيتعاملوا معايا مزيان، وما كانش عندهم المحاين بزاف بحال دارنا، وعلاقتي براجلي كانت مزيانه. انا صراحه مازال ما وليت كنبغيه، ولكن كنحاول وكنقول مع الوقت نولي نبغيه. دازت شي 5 شهور على الزواج ديالنا، وكاع هاد الايامات اللي دازو كانوا الحمد لله ايامات مزيانين. حتى لواحد النهار دخل راجلي وكان معصب وكيغوت، وقال لي جمعي حوايجك دابا وسيري لداركم، ما نشوفكش قدامي. انا ما فهمت والو، كنقول ليه علاش ياك لاباس. ما بغاش يجاوبني. انا ما عرفت ما ندير في ديك اللحظه. قلت نجمع حوايجي ونمشي لدارنا ملي هو اللي بغاني نمشي، واخا انا ما عارفاش علاش. باللي كنت غاديه وكنفكر اش غادي نقول للوالد. مشيت وانا خايفه وتالفه. علاش جرى عليا راجلي محمد؟ وصلت لدارنا كنصيب الوالده كتسنى فيا قدام الباب بحال الا عارفه اني غاديه نجي. سلمت عليها وقالت لي دخلي يا بنيتي دخلي، ما عندك زهر شي يديرها وشي يزلق فيها. المهم دخلت وارتحيت شويه وقلت لامي شنو كاين راني ما فهمت والو. وهي تقول لي بلي راه باك وراجلك ما بقاوش مفاهمين في خدمتهم وتخاصموا، وباك هو اللي قال راجلك باش يصيفطك للدار ويطلقك، واخا راجلك ما بغاش في الاول، ولكن باك راكي عارفه، وقال لي ما نتفاكش معاك حتى تصيفط ليا بنتي. مسكين الوالد كيصحاب لي زعما راحتي هي نطلق من راجلي الا تخاصموا هما، وما عرفش باللي غادي يضيع عليا حياتي، ولكن معاه من نهضر. وانا كيف ديما يديروا فيا اللي بغاو. ايوا طلقت وبقيت في دارنا، ورجعت للمحايل والشقا والاهانه من الفوق. المشكله راها ماشي في الشقا، حيت الشقا ما كيقتلش. المشكله في الاهانه ديال خوتي والصداع ديال الوالده ومرات الوالد اللي ما كيساليش. الولد حتى هو ولا على سبه، الا مشى لقى غير شي حاجه صغيره ماشي في بلاصتها كيبقى ينقر ويعاير فيا، وشي مره كتوصل بيه انه يضربني. كنكمل في قلبي وكنسكت وكنبقى غير كنبكي. وشكون غادي يديها فيا دابا وانا مطلقه؟ صافي وبقيت على هاد الحال حتى لواحد النهار جالسه وكنفكر، وقلت مع راسي مالي على هاد الحاله هادي. وقررت باش نهرب ونمشي نخدم على راسي في شي بلاصه اخرى احسن ليا من هاد الشيء. المهم بديت كنخطط كيفاش ندير باش نهرب، وجدت حوايجي اللي نبدل بيهم في واحد الصاك صغير، وقررت الليله فين غادي نهرب. خليتهم حتى نعسو كاملين، وانا كندير راسي بحال ناعسه باش ما يعيقوش بيا. هزيت صاكي وخرجت في داك الليل والدنيا خاويه، بقيت غاديه وانا خايفه حتى صبح عليا الحال. من الصباح الحال كنت بعدت على دارنا بزاف. وقفت وبقيت كندير في الاوتوستوب باش نزيد نبعد على دارنا ونمشي للمدينه. هو يبان ليا واحد الكاميو كان جاي صايقو واحد الراجل. شيرت ليه بيدي وهو يوقف وقال لي فين غاديه يا بنتي؟ قلت لي غاديه للمدينه عمي. قال لي واخا بنتي مرحبا. ركبني معاه وبقينا غاديين. انا الطريق كامله وانا ساكته، وكنفكر ملي غادي يفيقوا دارنا وما يصيبونيش شنو غادي يديروا. وبقيت كنفكر حتى قال لي داك الراجل راه وصلنا بنتي. صافي نزلت وقلت ليه الله يرحم لك الوالدين عمي. هي هذيك ملي نزلت بقيت غير تالفه، ما عرفتش فين نمشي وفين نجي. اول مره في حياتي كنجي للمدينه، وانا نبقى غاديه شارع كيلوحني لشارع وزنقه كتلوحني لزنقه. المهم ما تكرفست بزاف حيت جاب لي ربي واحد الراجل. هو يقول لي البنت فين غاديه؟ ما نكذبش عليكم
في الاول خفت منه شويه وانا نقول ليه كنقلب على خدمه. قال لي مرحبا بك تخدمي عندي في الدار الا قبلتي عليا، راه كنقلب نيت على شي خدامه. المهم ركبت معاه في الطوموبيل ديالو وبقينا غاديين. وصلنا للدار تاعو، ما نقولش لكم الدار كيف دايره، زوينه بزاف وباينه فيه لاباس عليه. انا ما عمرني شفت بحال هاد الدار هادي في حياتي من غير في التلفازه. المهم جلست وهو يقول لي مالكي كتباني ليا خايفه، واش عندك شي مشكل؟ صراحه ما بغيتش نقول ليه في الاول، ولكن فكرت وقلت حسن نقول ليه يقدر يحن فيا. عاودت ليه قصتي كامله من الاول حتى الاخر وبقيت فيه بزاف. قال لي انا غنقول لك واحد الهضره، انتيا باينه فيك بنت الناس، وانا راجل بديت كنكبر، كان عمرو تقريبا شي 50 عام. هو يقول لي انجيك من الاخر، انا بغيت نتزوج بك. قلت لي غنفكر ونرد عليك. وفكرت مزيان وشفت بلي خاصني نستر راسي، وهاد السيد بغاني وبين عليه ظريف. المهم لا غد ليه قلت له انا فكرت. قال لي ايوا شنو قلتي؟ قلت ليه انا موافقه. هو فرح بزاف وقال لي غادي نديك حتى لعند باك باش نخطبك منه. في الاول قلت ليه لا حيت كنت خايفه من الوالد، ولكن بقى معايا حتى قنعني. المهم داني لدارنا، وصلنا ودخلنا، ما قالوا لي والو من غير فين كنتي كنا مخلوعين عليك. انا سكت وخليت السي مصطفى هو اللي يهدر. هو يقول لبا انا جيت طالب وراغب في يد بنتك الا قبلتي عليا. هو يسولو الوالد، قال لي فاش خدام؟ قال لي عندي شركه ديالي. الوالد غير سمع شركه وهو يوافق. المهم ما علينا، درنا عرس اللي كتمناه اي بنت، ومشيت دوزت انا وياه شهر العسل في مراكش. شفت صراحه شي بلايص اللي ما عمرني حلمت نشوفهم في حياتي. راجلي كان مهلي فيا بزاف وولا كيبغيني، وحتى انا صراحه وليت كنبغيه. واخا كان بيناتنا فرق السن كبير، ولكن التفاهم هو كل شيء. الحمد لله عشت معاه حياتي بخير وفرحانه، وما عمري ما شفت منه شي حاجه خايبه. السلام عليكم وخليتكم على خير. وباش توصلوا بالمزيد من القصص الحقيقيه المرجو الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. خليتكم على خير.